بودكاست ويكيبيديا بالدارجة. السلام عليكم. ويكيبيديا هي واحد الموسوعة اللي فيها المعلومات على أي حاجة بغيتي في العالم. ويكيبيديا كاينة بالدارجة وفيها مقالات على بزاف ديال المواضيع اللي تقدر انت تكون ما عارفش عليهم بزاف، وداكشي علاش درنا هذا البودكاست باش نقراو شي مقالات ديال ويكيبيديا بالدارجة ونسجلوهم ويوليو مقالات مهدورة بحال المقال اللي غادي تسمع دابا. الحلقة الأولى، ميغيل دي سيرفانتيس. ميغيل دي سيرفانتيس سافيدرا كان عسكري وكاتب مسرحي وروائي وشاعر سبليوني، تولد في الكالا دي ايناريس حدا مدريد سبليون في 29 شتنبر 1547 اللي هو تاريخ ما مأكدش. كيتعتبر واحد من الشخصيات المهمة في الأدب السبليوني على المستوى ديال العالم كامل، وتشهر بزاف في العالم من بعد ما كتب الرواية المعروفة ديالو دون كيخوتي دي لا مانشا في 10 سنين ما بين 1605 و 1615. هذه الرواية كتعتبر واحدة من بين أفضل الأعمال الروائية المكتوبة، وبزاف ديال النقاد الأدبيين كيعتبروها هي أول رواية أوروبية ووحدة من بين الأعمال المخيرة في الأدب العالمي. سبليون دارت ليه تكريم كبير من بعد ما دارت التصويرة ديالو على العملة ديال 50 سنتيم. سيرفانتيس كان عنده تأثير كبير على اللغة السبليونية حتى تسمات اللغة ديال سيرفانتيس. السيرة ديالو واخا مشهور بزاف، جزء كبير من الحياة ديال سيرفانتيس ما معروفاش مزيان. سميتو، الخلفية ديالو وحتى كيفاش كان داير هما حوايج اللي ما مأكدينش مزيان. واخا هو كان كيسيني سميتو على الشكل ديال سيرفانتيس بالبي، الرسام ديالو خدم السمية سيرفانتيس بالفي واللي ولات هي السمية الرسمية ديالو. من بعد خدم سيرفانتيس السمية ديال سافيدرا، سمية ديال واحد من العائلة البعيدة ديالو، في عوض كورتيناس السمية ديال مو اللي كان من المفروض تكون داخلة في السمية ديالو على حسب الأعراف ديال التسمية في السبليون. مجال آخر مازال فيه نقاش هو التوجه الديني ديال سيرفانتيس. في القرن 16 بزاف ديال السبليون كانوا عندهم أسلاف موريسكيين اللي هما المسلمين اللي بقاو مورا الغزوة ديال غرناطة في 1492، ولا أسلاف من الكونبيرسوس اللي هما اليهود اللي اعتنقوا الكاثوليكية في الوقت ديال طرد اليهود في 1492. إذا ما معروفش واش سيرفانتيس كان كاثوليكي ولا كان واحد من هاد الناس. كاين قبول دابا على التاريخ ديال الزيادة ديال سيرفانتيس واللي كيحددوه في 29 شتنبر، وحتى للقرن 18 عاد تعترف بشكل رسمي بألكالا دي ايناريس باللي هي المدينة اللي تزاد فيها سيرفانتيس. ميغيل دي سيرفانتيس هو الولد ديال رودريغو سيرفانتيس وليونور دي كورتيناس. الأصل ديال باه رودريغو من قرطبة في الأندلس، فين الوالد ديالو خوان دي سيرفانتيس كان محامي معروف من أصل يهودي، والأصل ديال أمو مازال ما مأكدش بالحق. بزاف ديال المؤرخين كيقولوا باللي حتى هي كان أصلها يهودي. العوامات الأولى، رودريغو كان في الأغلبية ديال المرات عليه كريدي ولا كيقلب على خدمة، وكان كيمشي من هنا لهنا من دار لدار. مراتو ليونور جات من أرغاندا ديل راي وماتت في أكتوبر 1593 ملي كانت عندها 73 عام. كانوا عندها أوراق كيبينوا باللي عندها 7 الأولاد وكانت مرا قارية. ملي رودريغو كان في الحبس من أكتوبر 1553 حتى أبريل 1554، ليونور هي اللي تكلفات بالعائلة. الخوت ديال ميغيل سيرفانتيس كانوا هما أندريس، أندريا، لويسا، رودريغو، ماغدالينا وخوان. عاشوا كاملين في قرطبة حتى 1556 ملي مات جدهم. لشي أسباب ما واضحاش رودريغو ما استفدش من الوصية والفاميلا غبرات وما بقاتش كتبان حتى 1564 ملي رودريغو قرر يدير شكاية في سيبيا. سيبيا كانت في ديك الوقت كتعرف واحد الازدهار اقتصادي كبير، ورودريغو قدر يكري المباتا الخو الكبير اللي كان ماجستر في 1566. الفاميلا رحلات لمدريد، الخدمة مع العسكر. في القرن 19
واحد الباحث اكتشف واحد المذكرة ديال البحث ديال البوليس على ميغيل دي سيرفانتيس بالتاريخ ديال 15 شتنبر 1569 اللي كيتهموا فيها باللي جرح واحد السيد سميتو أنطونيو دي سيغورا. كاين قبول كبير دابا عند المؤرخين بلا هاد المذكرة هي السبب علاش سيرفانتيس مشى من مدريد. من بعد رحلة طويلة بزاف وصل سيرفانتيس لروما اللي لقى فيها واحد الخدمة بسيطة في الدار ديال جوليو أكوافيفا. جوليو أكوافيفا اللي كان سقايفي في الكنيسة دوز عام في مدريد وتعين كاردينال في 1570. ملي بدات الحرب ما بين فينيسيا والعثمانيين في 1570 سبليون توحدوا مع فينيسيا في العصبة المقدسة. تحالف تدار باش يدعم فينيسيا ضد العثمانيين. سيرفانتيس ملي شاف بلي المذكرة ديال البحث البوليس غتكون ضعفت قرر يسافر لنابولي اللي في داك الوقت كانت تابعة للتاج ديال الأراغون. القائد العسكري ديال نابولي كان هو أرفارو دي ساندي اللي كان صاحب ديال العائلة ديال سيرفانتيس واللي من بعد عطى بلاصة لسيرفانتيس في الماركيس ديال سانتا كروز. في شتنبر 1571 سيرفانتيس مشى مع الأسطول ديال جون النمسا وغلبوا العثمانيين في المعركة ديال ليبانتو. المسيرة الأدبية ديالو سيرفانتيس كيقول باللي كتب تقريبا 20 مسرحية. من هاد المسرحيات بقاو غير جوج اللي هما الكونترا ديال الجزائر، مسرحية مبنية على الوقت اللي دوز في الحبس ديالو في الجزائر، والحصار ديال نومانسيا. من غير هاد الشيء وشي قصائد شعرية سيرفانتيس دوز 20 عام ما نشر فيها والو. ملي جا يكتب دون كيخوتي الهدف ديالو كان هو يتحدى الطريقة ديال الكتابة الراقية وكان باغي يطيح من القيمة ديال الروايات ديال الفرسان. الاستعمال ديالو للوصف ديال الحياة الحقيقية والاستعمال ديال اللغة ديال ديما كانوا حوايج جداد على الناس في ديك الوقت ودغيا ولاو شعبيين. الأجزاء الجوج ديال دون كيخوتي مختلفين في العمق ديالهم بالحق بحال بعضياتهم في الوضوح والرياليزم. الجزء الأول كان كوميدي وعجب الناس بزاف، والجزء الثاني كان معقد اكثر وفيه تركيز كبير على الشخصيات وعلى الجانب الفلسفي في القصة. الكتوبة ديالو ميغيل دي سيرفانتيس كانوا عنده بزاف ديال الكتوبة، منهم لا غالاتيا تكتبات في 1585، الانخينيوسو ايدالغو دون كيخوتي دي لا مانشا الجزء الأول تكتب في 1605، روايات نموذجية 1613 اللي هي مجموعة ديال 12 قصة قصيرة من بزاف ديال الأنواع المختلفة على المشاكل الاجتماعية السياسية والتاريخية ديال السبنيول في الوقت ديال سيرفانتيس.